ازيكم يا بنات عاملين ايه؟ وحشتوني كتير كتير. اخباركم ايه؟ النهارده بقى قلنا بقى للبنات اللي لسه مبتدئين او عرايس جداد او اللي لسه بيتعلم الطهي او فن الطهي، احنا هنعلمه المكرونه يعملها ازاي بطريقه سهله وبسيطه، وكمان بايه؟ بوصفه جديده جميله هتعجبكم جدا. وبصي، ملهاش اي اكل تاني جنبها، هي اكله كده قايمه بواجبها مع نفسها. نسمي الله كده ونوريكم المكرونه القمر الجميله دي. شايفين حبايبي شكلها حاجة كده جميلة، وممكن نعملها بأي مكون زي السوسيس، ممكن باللحمة بالفراخ، بأي حاجة عندك. المكونات بتاعتنا والمقادير النهاردة: بصلاية مبشورة ناعم، معلقتين كبار صلصة، 4 سوسيهات أو هوت دوج ب يعني على قد ما إحنا هنعمل بس الوصفة بتاعتنا، قرن فلفل حامي أو اللي هو الشطة، ومرقة دجاج مكعب مرقة، وفلفل رومي يعني يا دوبك إيه، ممكن واحداية والّا 2، ومعايا كزبرة ناشفة، بابريكا، بهارات، 7 بهارات، فلفل أسود، ملح، كل البهارات اللي أنتِ حابة تحطيها، ومعايا صلصة طماطم حوالي نُص كيلو بس من الطماطم، ما فيش كتير ولا حاجة. بانزل بمعلقتين زيت على النار في طاسة أو في أي حلة عندي، أي صينية، الوصفة إيه، في أي حاجة هتتعمل. بدأت كده قلّيت البصلة بتاعتي، يعني حطيت البصلة بتاعتي مع إيه، مع الزيت وأقلّب لحد ما إيه، تبقى معايا لونة كده وحلوة. هانزل معاها بالفلفل الحامي. ليه بانزل بقى بالفلفل الحامي في الأول؟ لإن الفلفل الحامي ده أمّا باشوّحه شوية يعني ال الشطة بتاعته بتبقى قالة شوية، ما بيبقاش حامي أوي، نُص، نُص، بيدّيني طعم حلو في الأكل. بدأت كده قلّيت البصلة مع الفلفل بالشكل اللي أنتم شايفينه، هانزل بالفلفل الرومي يا دوبك أدبّله بس كده مع البصل. وهاقول لِك هاعمل إيه التركاية التانية. ما تنسيش بقى لو عجبِك الفيديو الاشتراك في القناة، أنا قناتي سهل ولذيذ مع وفاء، لو حابين تشتركوا أنا تحت أمركم، وحابين تشوفوا وصفاتي، وصفاتي سهلة ولذيذة وبسيطة. هنبدأ بقى ننزل بالhot dog بتاعنا أو السوسيس بتاعنا، أي حاجة عندِك، حتة فرخة مثلًا، صدر فرخة أنتِ مش حابة تاكليه كده وحابة تعمليه، ومعايا البهارات بتاعتي زي ما أنتِ شايفة، هانزل بيها، هاقلّب، هاقلّب، هاقلّب بالشكل ده لحد ما إيه، كل السوسيس بتاعي يستوي أو الhot dog بتاعي يستوي، والفلفل يبدأ يبقى حلو معايا، وكل حاجة تشرب من بعضها. هابدأ أنزل بالمرقة برضه، عشان المرقة تاخد الإيه، الملح بتاعها يتشرب منه، وتبقى المرقة بتاعتي إيه، مدياني طعم حلو في السوسيس والأكل. بابدأ كده في الأول أبدأ كده أشوحها كله ببعضه، أشوح كل المكونات أو أقلي كل المكونات زي ما أنتم شايفين. هابدأ أنزل بمعلقتين الصلصة، وهاقول ليه برضه نزلت بالصلصة قبل الطماطم، عشان الصلصة بتضبط لي الطماطم. وفي تركاية حلوة برضه هاقول لكم عليها اللي هي معلقة السكر. أنا طبعًا حاطة ملح طبعًا قليل عشان مرقة الدجاج معايا بتدّي ملح برضه، فأنا باحط ملح بسيط بيعادل الملح بتاعي، واللي بيعادل لي الملح أكتر هي معلقة السكر اللي أنا باحطها مع الصلصة، أنا حطيتها مع صلصة الطماطم، لإن معلقة السكر دي بتضبط لي الطعم. شايفين حبايبي معايا برضه كيس من المكرونة حوالي 400 جرام، ده هانزل بيه زي ما أنتم شايفين كده، وده طبعًا من غير سليق، من غير أي حاجة، وبرضه هاقول لِك ليه من غير سليق، لإن المكرونة بتاعتي مكرونة المطاعم اللي هي بتتعمل بطريقة إن هي تشرب من الصلصة كويس. أنا لو سلقتها بتكون شربت مَيّة، فما بتشربش من الصلصة زي ما أنا عايزة، فدي بتشرب من الصلصة زي المبكبكة كده بالضبط. فالمبكبكة إحنا بنعملها يا محمّرة، يا بنحطها ني في ني كده مع الصلصة. بعد كده طبعًا أنا لمّا حطيت المعلقة السكر ضبطت لي الطعم مع الملح مع السكر، خلّت لي الطماطم ما فيهاش المزازة والحموضة اللي أنتم عارفينها، فطعم المكرونة بيفرق معاكِ وبيبقى جميل جدًا. عايزة تضيفي أي حاجة على المكرونة دي هتبقى وجبة متكاملة معاكِ، لأي حد مبتدئ يا جماعة يعمل أكل بسهولة جدًا. ما شاء الله لبناتنا الصغيرين هيعرفوا يعملوها في بيتهم بسهولة في أي وقت. ما تنسيش حبايبي بقى الاشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس على علامة الكل عشان تشوفوا مننا كل الوصفات الحلوة الجميلة. شوفوا المكرونة جميلة وجوسي وتحفة، وحاجة كده جميلة، أكل مطاعم بجد. ما تنسوش بقى حبايبي على علامة الكل، وأشوفكم على خير في فيديوهات جاية إن شاء الله.